اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أهلا وسهلا بكم البنات، عسلامة. حاسيلو رجعت لكم من الكوجين. توا نهارين اللي فاتوا الكل نصور فيهم البرة. صورت لكم في السوق، وقبل منها انا وولادي حاسيلو البرة نهارين. اليوم رجعت لكم في الكوجينة كالعادة. حاسيلو direct على الفطور. نخمم صباح ملي قمت، تصور مشكلة عند النساء كلها، ملي نقوموا احنا شنيا الفطور، شنو الفطور. حاسيلو باش نعمل هرقمة بالقصبة متاع البقري، باش نحطها تطيب. احنا الماء مقصوص علينا عنده نهارين توا. خممت في اقل دبارة، اقل غسيل خضرة واقل، فهمت، presque مقصوص على ولاية بن عروس الكل، فوشينا بن عروس كلها مقصوص عليها الماء. قلت برا دبارة، اقل خضرة واقل واحد، اقل معناتها ماء. سيلو الحقيقة الهرقمة ما تعجبنيش برشا، ما نجمش حتى نفطر ونتعشى منها. انا ديما كي نطيب نطيب فطور وعشاء، اما quand même هاي كدبارة وكهو. حاسيلو قلت برا خلينا نعمل هرقمة، هو زيد ولدي يحبها، راجلي زيد يحبها. طيبت، حطيت لها شوية، حتى القصبة بالطبيعة متاع البقري، حطيت لها شوية ثوم، شوية طماطم معجونة، قصيت لها كعيبة طماطم كعب، حطيت لها شوية تابل وكروية، شوية كمون. من normalement كان عندي البصل الاحمر هذاك الريوس، انا ما عنديش في الدار. نقص لها بصلة على 4 ولا قداش بالقصص جويدة وتحطها فيها، اما انا ما عنديش، ما قصيتش الحقيقة. بصل عادي، البصل الاخر ما نحبوش فيها، ما قصيتش. حطيت لها ثوم بزيت. الحقيقة متاع ربي جات بنينة على الاخر. وكها عندي شوية معون، كملت غسلت وكملت لميت الكوجينة. ولدي باش يمشي يقرا، حاسيلو نزرب، سكرت عليها في الكوكوت، ما تعطلتش الحقيقة، في ساعة ما طابت. حطيت له يفطر، من بعد مشي هو يقرا على روحه. حاسيلو انا بطبيعتي مقربة شوية، باش نمشي نعمل شوية تيزانة وحشيش وكله، ونتكى شوية، خاطر نحس في روحي تاعبة على الاخر، ما حدش نجم بالعمل، حتى صوتي متبدل ماهوش كالعادة. كم انا بطبيعتي القضية اقل كما قلت لكم، الماء عندنا ما فماش نهارين توا، حتى القضية اقل، لا تسييق لا فما صابون لا حد شيء، القضية اقل من العادة برشا. باش نمشي نعمل التيزانة نتاعي ونمشي نتكى. راسي نحس فيه الشكوى ربي في حالة. بالرغم اللي عندي برشا حاجات الحقيقة نحب نعملها، ان شاء الله ان شاء الله والله نحب نغلب روحي كما يقولوا فيها ونخرج نكمل قضيتي. عندي برشا باش نشريها، برشا حاجات باش نشريها رمضان. عندي شوية كركم حطيته عند الطاحونة نرحي فيه باش نمشي نجيبه. عندي برشا قضيات البرة والله ماذا بيا نحب نعملها. اما كما قلت لكم ان شاء الله ان شاء الله نجم نغلب روحي ونحب نخرج. انا في الحقيقة البرودة ما نحبش نرقد لها بالكل. ان شاء الله نجم نخرج نكمل قضيتي البرة. انا كل يوم نعمل حاجة، منظمة وقتي كيكا، كل يوم يلزمني نعمل حاجة باش ان شاء الله ما يدخل علينا الشهر الفضيل يا ربي، ان شاء الله يدخل علينا بالخير والبركة. ما يدخل علينا كان واحنا وين حاسيلو الدار كلها امورها c'est bon، وكملت تفاحاتي وكل ورجلت الدنيا الكل. ان شاء الله ادعوا لي يا ربي ان شاء الله نجم نخرج. نكمل قضيتي، فهمتني؟ هكا عندي هكايا توا تنظيفة صغيرة في الكوجينة، ان شاء الله نكملها. déjà mais الحق هي متاع ربي مش نظيفة، ما فيها شيء، اما ديما كي نطيب نعدي هاك المسحة لازم هذيك، استانست ديما نمسحها، فهمت؟ باش نعمل لها مسحة صغيرة، وان شاء الله حتى كي نتكى شوية بركة ونخرج. هذيا الهرقمة متاعنا لليوم، ان شاء الله راهي عجبتكم. هذا فطور ولدي باش يخرج كما قلت لكم يمشي يقرا، حضرت له فطوره، حطيته له، فيها كعبة عظم مروب، فيها شوية كمون، شوية هريسة عربي، ما يحبش هو برشا هريسة، شوية هريسة عربي، كعبة زيتون. تصبح على خير البنات الناس الكل، وان شاء الله الشهية طيبة، وان شاء الله الناس الكل.